السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد. أول صور لسائق سيارة حادث اقتحام ساحة الحرم المكي. في بداية الفيديو ياريت نصلي على النبي عليه الصلاة والسلام، وتنزل تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة وتفعل زر التنبيهات عشان يجيلك كل جديد بينزل هنا على القناة. تداول رواد مواقع التواصل الاجتماعي صور توثق لحظة القبض على سائق السيارة اللي اقتحمت أحد ساحات الحرم المكي مساء يوم الجمعة، وذلك عقب انتشار مقطع فيديو يرصد لحظة اقتحام السيارة. وانتشر على موقع التواصل الاجتماعي مقطع فيديو يوثق لحظة اقتحام سيارة لساحة الحرم المكي بمكة واصطدامها بإحدى البوابات دون أن يتضح سبب الحادث حتى الآن. ونقلت صحيفة الوئام السعودية عن مصادر قولها لم يصب أحد بأذى، فيما تحفظت الجهة الأمنية على قائد المركبة الذي تشير مصادر أولية أنه يعاني من اختلالات عقلية. وأظهرت لقطات فيديو مصورة انتشرت على نطاق واسع عبر منصات السوشيال ميديا سيارة تقتحم إحدى ساحات الحرم المكي حتى تصطدم في أحد البوابات خارج الساحة، فيما هرع عدد من الأفراد نحو السيارة عقب اصطدامها مباشرة. ولهنا نكون وصلنا لنهاية فيديو النهاردة. ياريت متنساش تنزل تدعمني بلايك وتشترك في القناة وتفعل زر التنبيهات عشان يجيلك كل جديد بينزل على القناة. كان معكم محمد علي، اشوفكم في فيديو جديد. يلا سلام.